السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة معانا أفخم لابتوب ممكن تشوفه في حياتك. أفخم لابتوب بجد بحقيقي ممكن تشوفه في حياتك. نفتحه وهنعمل انبوكسنج مع بعض. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة. وخليكم معانا عشان تتفرجوا على أفخم لابتوب من HP ممكن تشوفه في حياتك. إمكانيات طبعا شكل وخرافة وباكينج وحاجة يعني مفيش بعد كده. استنونا وخليكم معانا. دلوقتي يا جماعة نفتح بقى اللابتوب بتاعنا. هو طبعا لابتوب HP Spectre x360، هو 13 انش اللي معانا. طيب يا جماعة دلوقتي بقى هنبدأ نعمل انبوكسنج اللابتوب اللي معانا. هو اللابتوب Spectre HP x360. والفرق بينه وبين سبكتر العادي ان الاكس 360 اللي هو بيتفتح وبيتعمل زي التابلت كده، بيتفتح كله الشاشه بتتفتح. اللابتوب ده يا جماعه شياكه مفيش بعد كده، شياكه بجد. يعني مجرد ما انت تمسك بس الكرتونه بتاعته كده هو تحس ان هو فعلا في حاجه كده مختلفه. فهنفتحه مع بعض كده وهنشوف. طيب احنا تقريبا بنفتح اي لابتوب بالعلبه الخارجيه، هي علبته لا ده بقى غير كده خالص. فاحنا هنفتح كده. ده يا جماعة العلبة دي هي العلبة الخارجية. في لسه بقى العلبة بتاعته دي كمان. دي بقى العلبة بتاع اللابتوب. شوفوا يا جماعة الشياكة، شوف الشغل الذهبي اللي فيه. العلبة عاملة ازاي؟ سبكتر. قبل ما نفتح دي نشوف العلبة التانية فيها حاجة لسه كده. طبعا جاي معاه جراب جلد، حاجة يعني قمة الفخامة بجد. يعني الجراب حاجة بقى مكتوب عليه كاليفورنيا USA PST، مش عارف ايه بالظبط. ده سنة 1939 تقريبا HP. لا محطوطة في ايه بقى، يعني يعتبر لوحدها كده. طبعا العلبة ما عادش فيها أي حاجة، هي كده خلاص. بقول كده على جنب. والله يا جماعة يعني حتى فخامة في كل حاجة. نشوف بقى العلبة بتاعتنا دي بقى فيها ايه. سبكترا x360. بعد يا جماعة كده بقى ما فتحنا العلبة بتاعته، أول حاجة هتقابلك هو اللاب ذات نفسه. فاحنا هنسيب اللاب كده بس ثانية واحدة نشوف العلبة فيها ايه بقى بقيتها ونخلص وبعد كده نفتح اللاب نشوف. طيب العلبة هتلاقي فيها طبعا
شوف بقى الاوراق بتاعته وكده، وفي الضمان بتاعته، ضمان ورنتي كار. تمام يا جماعه. بعد ما خلصنا بقى الحاجه دي، العلبه اهي شكلها اهي، نفتحها كده. تلاقي هنا بقى اكيد الشواحن بتاعته بقى والحاجات دي. الشاحن يا جماعه، الشواحن اللي بتيجي معاه يا جماعه، كل الشواحن. وفي طبعا بيجي معاه ايه؟ القلم بتاعه. ده طبعا سمكه مفيش، يعتبر مفيش سمك، حاجه كده لونه ذهبي، في مش عارف ده بني ولا فضي، بس انه فضي كده بيلمع مع ذهب. HP مكتوبة بالذهب. طبعا اللاب زي ما احنا قلنا هو ممكن تتفتح الشاشة، ممكن انت تشتغل عليه كتابلت، انت تشتغل عليه تابلت. والزراير بتاعته اهي كمان، زراير يعني شغل كده هادي كده، شغل هادي وكويس. طبعا مفيش فيه الارقام اللي هنا والحاجات دي، الارقام بس فوق هنا. حتى الزراير اللي هي بتاعت الاف وكده هم حاطينها مع زراير تانية، فانت عشان تضغط عليها بتضغط على الاف ام هنا، زرار اف ام مع بس كده يا جماعه. ده حاجه يعني بصراحه. اللاب ده يا جماعه من الصين، يعني هو اصلا انا جايبه من الصين. فاللاب متوفر في مصر، متوفر في الدول العربيه وكل حاجه. طبعا سعره عالي شويه يعني بقى بالنسبه لللابات اللي هي المعروف. طبعا اللاب بيجي معاه اللي هو القلم، قلنا بيجي معاه القلم، هنقول القلم برضه جاي معاه القلم. جايب نفس اللون بتاعه، وكتالوج للقلم كمان، مش عارف ليه يعني. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم يعني، واللاب عجبكم، واتمنى يا رب ان انتوا يكون القناة عجباكم، وان شاء الله مستمرين في الفيديوهات بتاعتنا، ومستمرين في الفيديوهات عن هارمونى، مش متأخرين ولا حاجة عنكم. وأي جديد إن شاء الله ينزل لكم على القناة. بالنسبة للفيديو اللي هو بتاع إزاي تنزل خدمات جوجل على هواوي، إن شاء الله قريب قوي. فاستنونا دايما في فيديوهات جديدة. ما تنسوش تعملوا لايك والشير والسبسكرايب، اعملوا اشتراك يا جماعة عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة.